الغزلة ديالي وصفة مجربة وناجحة بإذن الله. تعوية المناعة والحد من انتشار العدوى داخل البيت. وصفة مجربة ومضمونة غتخلصك من ألم الرأس، ارتفاع درجة الحرارة، غترجع لك حاسة الشم والتضوع، غتمنع كليا انتشار العدوى في البيت، زائد غتقتل حتى الفيروسات في الهواء. اهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في اتم الصحه والعافيه وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم الغزالات ديالي جيت نشارك معكم مشروب رائع كيقوي لكم الجهاز المناعه ديالكم ان شاء الله باذن الله، والوقايه خير من العلاج. واذا كنتي كتحسي بالم في الصدر، ضيق في التنفس، الم الراس، عندك الحراره مرتفعه، ديري هاد الوصفه هذه باذن الله غتقوي لك الجهاز ديال المناعه وغتقتل لك الفيروس، ما غتخليش نهائيا. المهم الغزالات ديالي بالنسبه لهاد الوصفه، هاد الوصفه مجربه شخصيا، كانت عطاتها لي واحد الاخت الله يكثر خيرها، كان الزوج ديالي تصاب بهذا الفيروس والحمد لله اللهم لك الحمد درت لي هاد الوصفه، وانا والوليدات الحمد لله ما طرا لنا حتى شي حاجه. وحتى انا كنت كنشرب مع هاد الوصفه باش كنزيد نقوي المناعه ديالتي، باش هكا كنتغلب على هاد الفيروس، ما نخليش يغلب عليا، نغلب عليه واللهم لك الحمد. ما طرات لي حتى شي حاجه، وفي ظرف 3 ايام الزوج تعافى وما بقى فيه حتى شي حاجه. المهم الغزالات ديالي، الا كنتي مريض اولا كنتي مريضه الله يشافيك، وباذن الله غدير هاد الوصفه وباذن الله تعالى غتشافى، لانه وصفه رائعه بزاف بزاف، وكنتمنى لك الشفاء يا رب. المهم الغزالات ديالي بلا ما نطول عليكم، نخليكم مع اول وصفه اللي غتعقم لكم الجو وغتحد لكم من انتشار العدوى عندكم في الدار، وفي نفس الوقت غتقتل لكم الفيروسات. وهاد الوصفه ديروها واخا ما تكون حتى شي حاجه، واخا ما تكونوش كاع عندكم الفيروس في الدار او لما تصاب حتى شي واحد عندكم في الدار، ديروا الوصفه الاولى كتعقم لكم البيت ديالكم وكتحد لكم من انتشار العدوى او شي فيروس او شي حاجه كتقتل لكم كاع دوك الفيروسات اللي كيكونوا عندكم في الهواء. الممارسات ديالي والوصفه الثانيه غتقوي لكم الجهاز المناعه باذن الله، والله يشافي الجميع والله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي. وبلا ما نطول عليكم نخليكم مع الوصفه ومرحبا بكم. اول حاجه غزالات ديالي غناخذوا طنجره الضغط الكوكوط، والا ما عندكمش كوكوط ديروا غير كاسرونه. غير بالنسبه للكوكوط كتساعدنا انها كتخلي لنا داك البخار يدور عندنا في الدار كامله ركن بركن. كناخذوا اوراق الكاليبتوس، هاد الاشجار، هاد الشجر هذا كنز من كنوز الطبيعه، كتعالج بزاف ديال الامراض وكتعقم الهواء من انتشار العدوى، كتقتل الفيروسات. والا ما عندكمش ديروا اوراق الغار، هي اوراق الرند او اوراق سيدنا موسى، الا ما عندكمش اوراق الكاليبتوس. صافي وغنضيفوا لها معلقه كبيره ديال القرنفل اي المسمار، فيه بزاف ديال الفوائد الصحيه اللي كيخليو بزاف ديال الناس يستخدموه كعلاج ووقايه من اعراض الفيروس. صافي وغناخذوا الشيح تقريبا واحد معلقه كبيره حتى ل2 معالق ماشي مشكل، لان الشيح يعتبر من اروع الاعشاب المعقمه للفيروس، والشيح ممتاز البنات. صافي غنضيفوا لها ايطرو ديال الماء وغنسد الكوكوط وغنحطها فوق البوطه تقريبا واحد 10 دقائق حتى تبدا تصفر معايا. بالنسبه لهاد الوصفه هذه راه تعقيم ووقايه ورفع مناعه، وكيتعتبر اهم شيء الا كانت المناعه مرتفعه كتكون نسبه المرض قليله ونسبه انتقال العدوى قليله بزاف. ومن اجل باش ديروا هاد الوصفه هذه سدوا النوافذ ديالكم كاملين وديروا هاد الوصفه، وملي تساليو حلوا النوافذ ديالكم. المهم الغزالات ديالي دابا ان شاء الله غندوز الوصفه الثانيه اللي كتقويك وكتقوي المناعه ديالتك. غناخذوا الاصل الهندي، ذكر في القرآن وفوائده لا تعد ولا تحصى، كيحيد السموم، كيقلل الدود في الامعاء، علاج فعال لامراض الجهاز التنفسي ونزلات البرد، الانفلونزا، تعزز المناعه، مضاد للجراثيم، مكافح للبكتيريا. كانوا الناس شحال هادي كيديروه كيعالجوا به مرض الكوليرا، وهو كيطرد حتى الغازات. بالنسبه لي انا خديته عواد وطحنته وكيتباع حتى مطحون في الباكيه، ها هي شاركتها معاكم، اللي بغيتو خذوه. المهم هذا غير الناس اللي عندهم الضغط تقلل الكميه اللي غنعطي تقللها لانه كيرفع الضغط. صافي وعندنا الحبه السوداء او السانوج، كتمنع دخول الفيروسات والبكتيريا للجسم، كتعالج نزلات البرد، فيها نسبه عاليه من فيتامين سي، وفيها واحد الماده اللي كتحارب السرطان وهي اقوى علاج للصدر، وكتنشط البنكرياس. خديتها طحنتها. الممارسات ديالي انا كنتمنى من الله يشافي كل مريض وكل واحد كيتفرج من في هذا الفيديو، الله يشافيه والله يجعل الشفاء لجميع الناس يا رب العالمين، ويرفع علينا هذا الوباء اللي بدل العالم باكمله. الممارسات ديالي غناخذوا معايا صغيره
وغنضيفوها في الكاس وغناخدو نص معلقه ديال القسط الهندي. ما تكتروش منه لانه تيرفع الضغط. انا قلت الناس اللي عندهم الضغط مرتفع ياخذوا ربع ملعقه فقط. صافي. وغنضيفوا العسل فيه شفاء للناس. فوائد العسل داخل الجسم لا تعد ولا تحصى. وهذه الوصفه راه عجيبه وغادي تشافيكم باذن الله تعالى، وكل شيء باذن الله غادي تعطيكم الشفاء العاجل بدون مواد كيماويه بلا حتى شي حاجه. المهم الغزالات ديالي انا راه الزوج ديالي ما تيبغيش الدواء نهائيا، وملي درت لي هذه الوصفه الحمد لله اللهم لك الحمد لقى عليها راحته. وفي ظرف 3 ايام البنات 3 ايام بحال كان كيكذب، ما بقى فيه حتى شي حاجه. وانا كنت كنشربها معاه باش كنقوي جهاز المناعه ديالتي، باش هكا كنتغلب على هذاك الفيروس. والحمد لله ما طرات لي حتى شي حاجه، لا انا لا الوليدات ديالي. المهم الغزالات ديالي من بعد ما كتضيفوا العسل وكتخلطوه في داك الماء سخون كتغطيوه وكتخليوه تقريبا واحد 5 دقائق حتى كيطلعوا دوك المكونات كاملين في الماء. ملي كيطلعوا كيبقى هو دافي ماشي تيبرد، وهو دافي غنضيفوا ليه اخر مكون وهو الحامض اولا القارص اولا الليمون، مصدر فيتامين سي القوي للجهاز المناعه اللي فيه غني بفيتامين سي. وكيف كتعرفوا هذا الفيروس راه ما تيبغيش نهائيا فيتامين سي، ما تيبغيش. المهم الغزالات ديالي غنعصروا ديك نص ليمونه اولا نص حامضه في هذاك الكويس هذاك. وطريقه استعمال هذا المشروب ان شاء الله خليكم معايا غنشرح لكم كل شيء. غير هي البنات ما تنساوش انكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش بالهدف يوصل لاكبر عدد من الناس، ولا شي واحد مريض ولا شي وحده مريضه تشوف هذا الفيديو، والاجر طبعا ليا وليكم باذن الله. المهم الغزالات ديالي خليكم معايا ومرحبا بكم عندي. المشروب الغزالات ديالي طريقه الاستعمال ديالو غتشربوه 3 المرات في النهار. 3 المرات يعني مره من وراء الفطور ومن وراء الغداء وملي تبغي تنعس في الليل تشربوه. وتشربي المشروب وهو يكون شويه دافي، المذاق ديالو زوين ماشي خايب بالعكس. وهذاك القسط الهندي دخلوا لجوجل وشوفوا الفوائد اللي فيه، فوائد عظيمه وذكر في القران. اش غنقول لكم واخا نذكر لكم في الفوائد ديالو هنا راه ما غتعدني لا ساعه لا 2 سوايع باش نذكر لكم الفوائد ديال هذا القسط الهندي. وبالنسبه للمشروب راه المذاق ديالو زوين. انا كنت كنشربو مره في النهار باش كنزيد نقوي المناعه ديالتي، ومازال بقى كنشربو وانا غنشربو قدامكم ومعاكم. بسم الله. المهم البنات وغنعطيكم واحد النصيحه بني مصابين بهذا المرض هذا، الله يرفعوا عليكم يا ربي ويشافيكم. بعدوا على الاشياء البارده، ما تاخذوش الاشياء البارده، من الاحسن خذوا الاشياء السخنه هي اللي مزيانه. خذوا المشارب اللي كيكونوا سخان فيهم الزنجبيل الحامض القرنفل كلهم زوينين. وبعدوا على الاشياء البارده، وبعدوا حاولوا تبعدوا حتى على السكريات لان الفيروس كيعجبوا هاد الاشياء، كيعجبوا الماء بارد، كيعجبوا المثلجات، كيعجبوا السكريات. من الاحسن تبعدوا عليهم. وان شاء الله باذن الله غديروا هذا المشروب وغتشافوا يا ربي امين كيف تشافى الزوج ديالي حتى نتوما غتشافوا باذن الله. ودابا ان شاء الله الغزالات ديالي غنعقم البيت ديالي وغنقتل كاع دوك الفيروسات. وبالنسبه لهاد الوصفه هذه ديريها مره في النهار حتى كتبغي تنعسي، ملي كتدخلوا البيت ديالكم وملي كتبغيو تنعسوا كندير هاد الوصفه كنعقم بها البيت ديالي كامل صافي وكنمشي نعس. نخليكم معايا وما تمشيو فين، وكنتمنى لكم الشفاء يا رب. هاد الوصفه كتقتل الفيروسات، كتعقمي الفراش ديالك كامل، كتعقميه والوقايه وعلى رفع المناعه. كتعتبر اهم شيء الا كانت المناعه جيده ومرتفعه كتكون نسبه المرض قليله ونسبه انتقال العدوى حتى هي قليله بزاف. دوري هاد البخار هذا دوري في انحاء الدار كامله. واهم حاجه سدي النوافذ ديال الدار ملي ديري الوصفه، وملي تسالي وتعطري البيت ديالك كله حلي النوافذ ديال البيت ديالك. وكنتمنى الشفاء العاجل يا رب ويرفع علينا هذا الوباء. المهم الغزالات ديالي الا كنتي كتحسي بالحنجره ديالتك عندك ضيق في التنفس، عندك الجيوب الانفيه ما كتنفسيش مزيان، ما كتشميش مزيان، ملي غتحلي هاد الطنجره بحال هكا، هاد البخار هذا ها انت غديروا ليه بحال هكا وغتحاولوا تستنشقوه بحال هكا، بحال هكا تستنشقوه تشموه تيطلع مع النيف ديالكم مزيان. تشموه بحال هكا. انا عرقت تشموه. وبالنسبه لهذا الشيء اللي كيبقى ليا راه ما كنرميش، كنديرو في بخاخ وكنعقم به الطواليطات حاشاكم، كنعقمهم به الطواليطات رائع بزاف بزاف. وحتى الريحه ديالته فنه البنات، ريحه الشيح راه ممتازه ومعقم رائع من الدرجه الاولى. صافي كتبقاي تشمي بحال هكا
كطلعي مع نيوفك مزيان. المهم غزالات ديالي، وبالنسبه واحد الوصفه غنعطيها لكم، وكنتمنى منكم انكم تبارطاجوها مع الناس اللي كيمشي لهم حاسه الشم ما كيبقاوش يشموا، لان ملي كيجي هذا الفيروس كيجي في الذات حتى حاسه الشم كتمشي. غتاخدي من الريوت غتمشي عند العطار غتقول لي عطيني درهم ديال من الريوت، ها هي الصوره ديالها غنخليها لكم هنايا. غديريها في واحد الكاسرونه وغتضيفي عليها كاس ديال الماء وغتغطيها وغديرها فوق البوطه وغتخليها طيب حتى كتبقى الربع ديال الكاس. هذاك الربع ديال الكاس غديريه في شي كويس وغتاخدي واحد القطن وغديريه في داك الماء وغتعطريه في النيوف ديالك وانت متكي وتخليه يوصل لك للحنجره. من النيف يوصل لك للحنجره غديريها مره في النهار ان شاء الله وغيرجع لك الشم عادي. ويا رب يرفع علينا هذا الوباء، ويا رب يشافي جميع الناس يا رب ويرفع علينا هذا الوباء. المهم غزالات ديالي كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، واذا عجبكم ما تنساوش ضروري ومؤكد انكم تبارطاجوا هذا الفيديو باش يكون الاجر ليا وليكم طبعا. وان شاء الله نطلعوا في فيديو جديد في وصفه جديده، ومع السلامه.